مرحبا، مساء الخير، كيف الحال؟ عندنا لايف من فرع الصاروج. اليوم بنتكلم فيه عن ليزر إزالة الشعر. أخصائية روزالين تعمل للكانديديت أو للشخص معانا المراجع اللي هو تحديد لحية أعلى وأسفل. أول خطوة اللي هي تحديد اللحية أو المنطقة بالقلم. بعد ذلك الأخصائية تمشي على المنطقة بهذا الشكل، طبعا علشان تضمن التحديد أو إنه ما تتأثر يعني اللحية بالضبط، تستخدم هذا الستيك وبعدها تمر على المنطقة كامل. طبعا الليزر اللي عندنا فقط للشعر الكثيف، ما ينفع أبدا للشعر الخفيف وللشعر الأسود، وما ينفع للشعر الأبيض. شهريا جلسة واحدة، تقريبا ياخذ له من أسبوع إلى أسبوعين يبدأ الشعر يتساقط. لما يبدأ ينمو مرة ثانية يكون اكتمل عندكم الشهر، فتعملون الجلسة الثانية لأي منطقة من مناطق الجسم. طبعا هي تمر بهذا الشكل على المنطقة كاملة. هنا الحين هي تعمل تحديد للمنطقة العلوية للحية. دايما طبعا هو للحوامل ما ينفع، ولا اللي هم مثل ما قلنا الشعر الأبيض أو الشعر الخفيف. وهذا الليزر أبدا ما يأثر في البشرة، كل تأثيره في منبت الشعر. بالنسبة لعدد الجلسات ما في عدد جلسات معين، ولكن دايما مثلا الرجال للحية يحتاج لهم 8 جلسات أساسية، كل شهر جلسة. بالنسبة للنساء تقريبا 4 جلسات أساسية. من بعد ذلك يبدأ الشخص يعمل كل شهرين أو كل 3 أشهر جلسة. طبعا هذه الحركة هي أول شيء تبرد المنطقة، بعدين تبدأ تعمل الليزر. الليزر مش إنه هو مؤلم، الألم دايما يكون خفيف. أي أحد عنده أي سؤال أو استفسار فقط يسأل، أو حتى تتواصلون معنا على دايركت الانستغرام والواتساب، وإن شاء الله راح نجاوب على كل الأسئلة. بالنسبة للأسعار تواصلوا معنا على الدايركت أفضل، راح نجاوب على كل الأسئلة. إذا قلنا لتحديد اللحية، تحديد اللحية أعلى وأسفل 25 ريال، بعد الخصم 40% تصير 15 ريال. وفي عندنا باكج اللي هو 4 جلسات ب60 ريال. طبعا مثل ما انتم ملاحظين الأخصائية تمر على المنطقة كاملة. الشنب كم؟ الأسعار نفس ما خبرتكم، انتم بس تواصلوا معانا على الدايركت أفضل، وراح نعطيكم الأسعار قبل وبعد ومع اللي هو الباكجات، لأن حاليا في عندنا باكجات جديدة. من بعد 4 جلسات إذا ما بغيت أرجع الليزر عادي أستخدم الخيط. نبهتيني على نقطة، طبعا راح أخبركم. بالنسبة لليزر إزالة الشعر، دايما في إزالة الشعر نستخدم الشفرة أو آلة التنعيم اللي هو إزالة الشعر السطحي. بالنسبة للخيط، ملقط، حلاوة، الشمع، هذه الأشياء اللي تشيل من منبت الشعر نبتعد أو نقول نمتنع عنها نهائيا. ليش؟ لأن دايما لما نستخدم اللي هي تشيل من الجذر مثل الخيط
راح يشيل منبت الشعر اللي نحن قاعدين نعالجه، وراح يرجع مرة ثانية الشعر كثيف، يعني كأن الشخص أبدا ما عمل ليزر. فدايما نقولكم إن ما نستخدم أي أداة تشيل اللي هي منبت الشعر. بالنسبة للرجال دايما نفضل إن الشخص يحلق اللحية يجينا محدد أفضل، علشان الأخصائية تمشي على التحديد اللي الشخص يناسبه. هل عندكم زراعة شعر؟ لا، ما في عندنا زراعة شعر. بالضبط، الخيط يخرب مفعول الليزر. أرجع أذكركم أي أحد عنده سؤال أو استفسار يتواصل معنا على دايركت الانستغرام أو على الواتساب، راح نجاوب على كل الأسئلة. حاليا العرض لليزر إزالة الشعر 40% للجميع، وعندنا 50% لطلاب الجامعات والكليات، وعندنا باكجات اللي هو الدفع قيمة معينة ل4 جلسات. الإبط كم جلسة يحتاج؟ دائما هو ما في جلسات معينة، عدد جلسات معينة، ولكن الشخص متى ما شاف ان الاستفادة ظاهرة عنده يقدر يباعد بين الجلسات. وبالنسبة للأسعار تتواصلون معنا على الدايركت، وإن شاء الله راح نخبركم الأسعار كلها. شيء عندكم ليزر الشعر الأبيض؟ لا، حاليا أساسا هو ما متواجد أبدا لليزر إزالة الشعر الأبيض، أبدا ما في إلى الحين ما في ليزر. هي بتنتقل تعمل لي المنطقة الثانية. طبعا مواقعنا في عندنا اللي هذا الصاروج، نحن الحين فرع الصاروج، عندنا فرع في الموالح والمعبيلة وفي صحار وصلالة. بذكركم اللي هو الليزر المستخدم عندنا اللي هو الاندياج او الالكسندرايت، اللي يعتمد على لون البشرة مع الهواء البارد. الاندياج للبشرة الداكنة والالكسندرايت للبشرة الفاتحة. وطبعا تواصلوا معانا وفالكم طيب. الحين راح اخليهم ياخذوا راحتهم للجلسة تكمل مع المراجع، وانتظركم على الدايركت بإذن الله. شكرا.